السلام عليكم متابعينا الكرام، كيف حالكم؟ أتمنى أن تكونوا بخير وفي تمام الصحة والعافية. في هذا الفيديو سأتشارك معكم وصفة رائعة جدا ستخلصنا من الصراصير. نعم، الصراصير هذه الحشرات المزعجة التي تظهر مع درجات الحرارة المرتفعة، إذ تهاجم المطبخ، خصوصا لأنها تبحث عن الطعام وتجذبها الروائح النفاذة. كما ذكرت، هي تكون متجمعة كثيرا في المطبخ، في الخزائن، عند البالوعات وغيرها من الأماكن التي تتجمع فيها، كما أنها تحب الأماكن المتعفنة والمتسخة. لذلك سنعمل هذه الوصفة التي ستساعدنا كثيرا في التخلص من هذه الحشرات، ألا وهي الصراصير. إذا لعملها سأحتاج لسكر الفانيليا، رائحته نفاذة جدا، سيجذب هذه الحشرات ويجعلها تقبل عليه بنهم. وسأحتاج في وصفتي هذه لبيكربونات الصودا، ستساعدنا كثيرا في التخلص من هذه الحشرات، إذ ستعمل على قتلها بسرعة. إذا هذه المكونات التي سنحتاجها لنبدأ في عمل الوصفة للتخلص من الصراصير. طبعا سنحتاج لصحن، أنا سأقوم بالخلط في هذا الوعاء. يجب أن يكون الصحن قصير طبعا حتى تتمكن هذه الحشرات من الوصول إليه. ثم سنقوم بوضع سكر الفانيليا في هذا الإناء، رائحته نفاذة جدا جدا، وهذا ما يجذب الصراصير. ثم سأضيف بيكربونات الصودا، هي تباع موجودة في المحلات وحتى في الصيدليات، هي عبارة عن مسحوق أبيض. سأضيف كمية قليلة لسكر الفانيليا. كما تلاحظون لدينا هنا كمية أكبر من سكر الفانيليا، طبعا يجب أن تكون قليلة حتى لا تظهر رائحتها، وطبعا لا تقبل عليها الصراصير. يجب أن تكون الكمية أقل، ونخلط الكل جيدا، سنحصل على مسحوق أبيض بهذا الشكل. إذا هذا المسحوق نقوم بتوزيعه على الأماكن التي تتجمع فيها الصراصير، أو من المحتمل أن تكون طبعا موجودة فيها. أول مكان كما ذكرت يكون المطبخ، في الخزائن، تحت الثلاجة، وحتى تحت البالوعة أو مواسير المياه، فهي تكون متجمعة ومختبئة فيها. أيضا يمكننا عمل هذه الوصفة في غيرها، في المخزن مثلا، أو في الحمامات، هي أيضا تكون الصراصير متجمعة فيها. أي مكان شككتم بوجود الصراصير فيه يمكنكم عمل هذه الخلطة. كما ذكرت يجب أن يكون الصحن مسطحة حتى تصل إليه الصراصير بسهولة. هذه الرائحة النفاذة ستجذب الصراصير، وبالتالي تأتي وتأكل من هذا المسحوق، مما سيسبب لها مشكل في الجهاز الهضمي، لأن بيكربونات الصودا ستتفاعل بوجود سوائل وبالتالي ستسبب لها الموت. جربوا الوصفة، هي مضمونة وفعالة جدا جدا، ستخلصكم سريعا من الصراصير للأبد. أتمنى أن أكون قد أفدتكم بهذه الخلطة. لا تنسوا لايك للفيديو وشير لدعمنا وتشجيعنا على إعطاء المزيد. أشكركم على تفاعلكم وعلى انضمامكم لقناة مفتاح الحياة، وأضرب لكم موعد في وصفة قادمة ومجربة.